الطموح برضو حلو يا جدعان. فيديو أجنبي بيورينا إزاي بيهتموا بالعصافير البادجي وخصوصا العصفور الإنجليزي. العصفور الإنجليزي هي حاجة ذات قيمة والناس بتهتم بيها جدا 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 بره. احنا هنا عندنا بنجيب جوز واتنين ويا دوبك بالعافية بنعرف نفرخه. إن شاء الله نبقى زي الناس دي وأحسن منهم كمان. لو عجبك المقطع ده وعجبتك العصافير الإنجليزي انزل قول لي إيه رأيك تحت في التعليقات. تمام. Yes. One, اشتراك بالقناة. 2. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به.